السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ شوف الخوت، هذا الفيديو هذا خصكم تبارطاجيه قبل ما تتفرج له، وهذا الفيديو هذا قليل اللي يحطوا لكم، وعاد تعتذر منكم بزاف في واحد ال partie ديال 15 ثانية اللي غادي نحط لكم فيه، ما نحط لكمش كبير، غيكون مقزي شويه، ولكن باش بنادم يشوف بعينيه باش يتيق، حيت لا ما بقاوش الصحاب، بقاوش تقول عندي صاحبي. لا بغى ينتقم منك والله تينتقموا منكم كيما بغا ينتقموا مني انا، فهمتي؟ ولكن نحمد الله، واللي عرفني راه كاين شي وحدين عارفني، كنقول لهم انا الاستاذة كتقول لك كلشي. الله يكثر خير هاد المخدة اللي كيحط راسو على المخدة وما كيفكرش وكيعرف، راه ما كتخبروش المخده، فهمتي؟ والله الخوت ما بقات صحبه. لا شفتوا هاد الشيء هذا، الوجه ديال بلال بوجلابه عاد صفا، ما كانوا بقاو لي رجلين وكرشي كديما هازها، هيا من فوق شنو كاين الله اعلم، النعاس. المهم ما نكمل لكمش، كتشوفوا الفيديو وعاد نكمل لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بحال بيطلب هاد سبحان الله، هاد القاع فيه بزاف. وبزاف هذا في كرشك، الطاسه كاملة هيدا، ما حركتي تهز. وديما مهرم، ديما مدقدق، ديما كتافك ما تقدرش تهزو، الحاجة حداك والله لا اذيتيها، ديما معكاز، ديما مسالي، ديما ما فيها ما يدار. واربعة السوايع اللي كنت نعس مقطعة، كون الساعة ربع ساعة الله رب ضربني الفايقة، كل 6 ساعة معصب، ديما طالع لي الدم، ما نقولكش الماكلة اوهو سي ولا كانت شي سقاطة، الخبز ممنوع، ديما حياتي غادي معصب وديما كنخمم وكنفكر، وفهمتي؟ الحياة ديالي ما نقولكش، الركابي ما بقيتش نقدر نزيد فيهم، اللي خلاني نزيد نسقسي اكثر هي رجليا. شتي داكشي اللي شفتو؟ هذوك راه الصحاب اللي كينتقموا من الانسان، فهمتي؟ والحمد لله يا ربي، حمدتك يا ربي وشكرتك يا ربي اللي لقينا الناس ونصحونا وعطاونا العشوب وشربناهم وحيدنا داك العجب من كرشنا اللي كانوا عاطينا. للاسف هذاك الشيء كنت ناكلو على الخوا، ما كنتش نعرفو على الخوا، حيت انا كتقولها لي الوالدة، كتقول لها بلا لا بلع، خشي في هذاك الفم خشية. دابا بقات تقول لها ولدي وهضرتك تبدلت، كمارتك تبدلت، والله الا عاد خدام معايا هنا قال لي نهار اللي جيت عندك ماشي هي دابا. الناس في ال live قالوا لي ماشي بلال، وها بلال علاش تبدل اخوت؟ ما بغيتش نحط لكم الفيديو، ولكن والله قسما بالله ما بغيت نحطو، ولكن حطيتو على قبلكم باش تعرفوا راه الصحاب راه كياديو. حيت عرفتيش علاش؟ نقولوا ماكله عطيها لك خيتي ماكله حلوة، تقولي شي حاجة في الدار، كليت شي حاجة في شي عرس، في شي حاجة مع الخدامة مع هديه، ولكن هذا راه عصير وراه كوكا المناضه. الله يكثر خير الجواد، الله سبحانه وتعالى نزل كل داء له دواء. والله ونهار اللي تسحر الرسول صلى الله عليه وسلم رزل له ملكان دار له الرؤيا، فهمتي؟ راه اي واحد كيادي كاين الدواء، الحمد لله. ومن هاد النصيحة هادي مني الخوت، ردوا بالكم، ردوا بالكم. اللي شاف صحته بقات تتهضم، صحتك كترشى، كتشوفي صحتك كترشى، سير جري على راسك، ما تبقاش هكا. هذا اللي تسمع مني، وما تبقاش تاكل اي حاجة، واي حاجة شفتيها تشربها. نوبالي اليوم شريتي مني، غدا شري من بلاصة اخرى. السلام عليكم.